بهذا المشروب اللي كنبيتو كيولي بحال كوايا، كيولي اللون ديالو بني. هذا هو المشروب اللي كيحيدنا، يقضي علينا على الكحه المزمنه، الكحه الخطيره، كيقضي عليها هذا المشروب نهائيا. السلام عليكم بنياتي، خوتي، خواتاتي، وليداتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ ياك ان شاء الله تكونوا بخير نتوما وليداتكم ومعز عليكم. الله يعطيكم ما تمنيتوها بنياتي. اليوم تحت طلب المتتبعات كاينه واحد المتتبعه يعني دوات معايا، يعني فداك الشأن ديال هذاك اللي ما كيتسماش داك كو بلا ما نقول سميتو، راه معروف هذا هو المرض ديال الساعه بلا ما نقولوا يعني ذاك الفيروس بلا ما نقول ذاك الوباء. يا ربي يهزو علينا، يا ربي نتمناو يا ربي يرفدوا علينا ونرجعوا لحياتنا الطبيعيه. يعني جاه مسكينه مرضات وداكشي دوات معايا في الكومونتير وعطيتها وصفه يعني بسيطه ديال المطبخ، ماشي شي وصفه وداكشي، ولكن مشات معاها الحمد لله. ولكن بقى عندها الكحه اللي بقات عندها، وانا غنعطيها واحد الوصفه ونعطي الكامل بنياتي وليداتي هاد الكحه باجل هذاك اللي ما يتسماش، ولا باجل ان البرده داخل علينا. الا جات الكحه للبنيات الصغار، الوليدات الصغار، الكبار، كيما بغا يكونوا الاشخاص الكبار ولا صغارا، هاد الوصفه راها مزيانه كتحيد الكحه، يعني الكحبه كنقولوا حنايا من داكشي، كتقضي عليها بهذا البصل الاحمر والمسمار يعني القرنفل، هو اللي كيقضي على هذه الكحبه، ما كيخليهاش نهائيا، ما يخليهاش زعما كتقضي على المرض التنفسي يعني الرئوي اللي كيجينا ديك النزله ديال البرد، الكحه المزمنه، يعني الكحه المزمنه اللي كتكون صعيبه كتقضي عليها هاد البصل الاحمر. غنوريكم بنات ما نطول عليكم، غنوريكم الطريقه. غناخذوا هاد البصله ان شاء الله، غنقيها وغنغسلها ونرجع لكم ان شاء الله. ها هي نقيتها او غسلتها، هي هذه البصله. اش غنديروا لها بني اوليداتي؟ غناخذوا هاد البصله وهاد معها هاد الزلافه، ضروري بحال هاد الزلافه تكون بيضاء بحال هكايا، ولا تكون كما كانت تكون عنقيه ماشي مشكل بحال هذه. والبصيله غناخذوا هاد البصله غنحيدوا لها هاد القاع ديالها باش تبرك لينا شويه في الجبانيه، يعني في الزلافه. غنحيدوا لها هذه بحال هكايا، وغناخذوا هاد القرنفل وغنتكو فيها القرنفل بحال هكا. ها هو القرنفل كنتكو فيه هاد البصله يعني بحال هكا. شدوا هاد القرنفلات ماشي بزاف، يعني كنتكوهم شي 7 ولا 10 الحبات، ماشي بزاف، يعني كنتكوهم مزيان حتى تيهبطوا مزيان في البصل بحال هكايا. ديال الطريقه باش ان شاء الله نحيدوا علينا هاد الكحبه. ما تبقاش عندنا المزمنه كتشد بنادم، اكثر كتشدو في الليل ما كتخليش ينعس. هذا كيف تشد داك الكحبه غادي ديري هاد الوصفه، راها زوينه وردي عليا الخبار، راه من داكشي راه مجربه من داكشي. حنا درنا شحال؟ درت انايا 8، غنزيد 2 هي نكمل 10 ان شاء الله. نكمل 10. ها هي 10 الحبات ها هما، وغنحطهم وسط هاد الزلافه بحال هكا، نحطهم فوق وسط الزلافه، وغنمشي نطبخ الماء يعني نغلي الماء وغنرجع لكم. ما غليت الماء غنكبو على هاد البصل وهاد القرنفل بحال هكا، غنكبو حتى يعني داك البصله كتولي تحت الماء بحال هكا، كتولي تحت الماء. ها هي كبيت عليها يعني الماء، وكنخليها وكنغطيها بواحد الغطاء بحال هكايا، غطاء تفصيل واللي كنغطيها وكنخليها مغطيه ليله كامله، تحطيها في المطبخ ليله كامله كتبات هاد البصله مع القرنفل. اش كديروا اللي عنده الكحبه؟ مني كتبات هذيك الليله الكامله، مع الصباح مني يتناول هذا السيد ولا السيده كنحيدوا الغطاء وكنبداو نشربوا منه، كنشربوا غير من الماء. مع الماء كناخذ معلقه، غنجيب معلقه ونرجع لكم بنياتي. من بعد الصباح كنعريو عليها كنلقاوها صافي راها طلقات، انا ما خليتهاش الصباح. هانتوما كتشوفوا كتكون صافي يعني هذا القرنفل طلق والبصله طلقت في هذا الماء. السيد ولا السيده ولا البنيه ولا الوليده اللي عنده الكحه تياخذ غير الماء بحال هكايا. الماء تاخذ 2 معالق كل مره يعني قبل الفطور، قبل الغداء، قبل العشاء، 2 معالق بحال هكايا، بحال هكا 2 معالق
كيشربهم النادم. واكثريه الا جات الكحه، ملي تجيك الكحه وتشد عليك مزيان بلا واخا تكوني شربتي تنوضي تاخدي 2 معالق، ديك الساعه كتزكع لك الكحه ما كتبقاش عندك. هذه هي الوصفه اللي جبت لبنياتي وعطيتها لبنيتي الاخرى اللي مسكينه مريضه. هاتي ديري هذه الوصفه راها مزيانه راه مجربه، ولكن خليها تبات باش تطلق هذا القرنفل مع البصل، باش يطلق مزيان هذا القرنفل مع البصل وتولي هذا الماء كله في لون القرنفل. والبصله بطبيعه الحال حتى هي راها اونتيبيوتيك، مضاد حيوي. البصله عارفين البصله راه ما تضركم ما والو، ما دير لكم حتى شي حاجه الا غداوي هذه الكحبه المزمنه اللي كتكون من هذه الانفلونزا ولا هذه الامراض اللي الوباء اللي ولا عندنا. كتحيد هذه الكحبه المزمنه، كتحيدها نوبه وحده ما كتبقاش ان شاء الله. وهذا الشيء ديال الوصفه اللي جبت لكم بنياتي، ونتمنى تكون عجبتكم وعطيتكم افاده وتكونوا فهمتوا الشرح ديالي ووصلت لكم الشرح اللي بغيت نقوله لكم. وشكرا بنياتي على المتابعه ديالكم وعلى ثقتكم فيا، وبسلامه عليكم ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. بهذا المشروب اللي كنبيتو كيولي بحال كوايا، كيولي اللون ديالو بني. هذا هو المشروب اللي كيحيدنا يقضي علينا على الكحه المزمنه، الكحه الخطيره كيقضي عليها هذا المشروب نهائيا.